والله. عيد بعد فيديو شلون مربوط، تعال شوي صور كذا كذا، صور كذا كذا، صور. بسم الله الرحمن الرحيم. حقيقة شيوخ بني حسن وأمارته أنطونا كل العطاء الكريم وما عندنا إلا شكر لهم، ولكن طلب أخير، بما أن الإسلام فرق بين دية المرأة والرجل، احنا نريد 10 مليون بعد من فضل الأمير ومن فضلكم ونقسم الموضوع، وهذا هو، ونكون راضين جدا جدا. ابو مؤيد، هاي الجموع كلها حاضره وهاي المشايخ، اذا فصل واحد بالعراق فرق بين المرأة والزلمه، هذا ثاني فصل ما يصير. بشرفكم احنا نفرق بين بالامور العشائريه ما ابو مؤيد اسمح لي. انا عندي طلب، ما يحتاج بعد، انا عندي طلب، انا عندي طلب من جناب الامير. احنا الموضوع يعني حقيقة ما جنابكم الكريم انتم وصلتوا للحق اللي هو مطلوب، بس بقى ولي الدم، هذول الناس ساده. تعال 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 تعال، هذول عمامك لما نسوي هذا مع الجاوي ومع السادة حقيقة انتم وهاي غانمه مو بس، هاي غانمه البني حسن ككل، وهاي الجاوي شاهده هي وسادتها، فعليه انت ولي دم ومن حقك تنزل، ومن تنزل ما يعترضون عليك عمامك، فعليه العشرة اللي داعى بها ابو مؤيد يريدك توجهها حتى يكون فاصل. هاي يا اقرا الفاتحة. يا ابو مؤيد خلينا نقرا الفاتحة. يلا بسرعة. الى اموات الحاضرين عامة، والى اموات المؤمنين، والى روح من اجتمعنا لاجلها، وخاصة ارواح شهداء العراق. الفاتحة مع الصلوات. جيبوا البارد، جيبوا البارد، جيبوا البارد. فاتحة. الله يسلمك، الله يسلمك. يلا خالد. وهذا السياج جابوكم وشربوا ابويا.